ماليش مزاج منها. انا حر انا حر. حر ايه وبتاع ايه؟ وما تحبهاش ليه؟ بقى هي دي اخر تربيتي فيك. بنتي يا اخت جاد، تعالي خلي اخوكي يحبها. ايه اللي انت بتقوله ده يا جاد؟ بقى معقول بعد تضحيات بابا وماما واختك يا وحش تعمل كده؟ اخصى عليك يا جاد، انا مخصماك يا بابا. تعالى يا بابا اعمل مع ابنك ده حاجه. ايه الدوشه اللي انتوا عاملينها دي؟ انا لا هعمل ولا هسوي، وهي دي اول مره ابنك مش ناوي يجيبها البر. واد يا جاد، اخر مره هطبطب عليك اهو، بعدها هتبقى الجاني على نفسك. شوف الواد مش سامع يا جاد. انت نسيت لما كنت باخدك في حجري واخلع لك سنانك البايظه والسليمه؟ نسيت لما كنت بقص ضوافر رجلك بالجامد عشان تدخل في جزمتك الضيقه وانت كنت بتصرخ ونهق زي الحمار؟ كفايه بقى يا ابو جاد. اسمع يا ولد، انت لا ابني ولا انا اعرفك، فاهم؟ انا هحرمك من الميراث يا قاتل ابوك يا اللي رافض تحبها. انا كان ايه بس اللي خلاني اطوع نفسي وارمي بذرتك ليلتها؟ ما كنت تيت على عيني، نمت من بدري. كله منك انت السبب يا لعوب. ايه ابنك اللي قصادك ده، ابنك اللي احنا جبناه سوا، البلوه اللي بنينا العالم بيها، جه عشان يفضحنا على اخر الزمن. ده ملعوب نسوان ووقعت فيه. شايف انا بقاسي قد ايه من تحت راسك؟ ابوك اتجرأ عليا بسببك، ما عادش ليا هبه قصاده بسبب عمايلك. عارف انت تستحق ايه يا جد يا اخويا؟ نجيب سيخ من بتوع الكباب ونقيد فحم ونسويك على نار هاديه وما نطلعكش من النار دي يا جد الا لما تعترف انك بتحبها وبتموت فيها وبتعبدها كمان. لابد من فهم، ده قدر يا ناس، لازم اكون حازم زي جدودي اللي قبلي. التقاليد كلها في صفي يا عيلتي الصغيره. انا همشي وهلم هدومي ومش هتشوفوا وشي هنا تاني. كاتكوا داهيه فيكوا وفي مناظركم. ما تمشيش يا ابو جد علشان خاطري. ابدا. شايف يا واد ابوك هيسجنه ويمشي بسبب عمايلك ونشفان دماغك. وده معقول برضو يا بابا؟ بقى ده اسمه كلام؟ هتحط راسك في راس جد؟ ده جد يا بوبي لا طلع ولا هو. لا يمكن ابدا، ما حدش يتحايل عليا. انا هلم هدومي وهسيب لكم الاوضه دي الى الابد الى الابد الى الابد. محدش هيشوف وشي هنا تاني الا ساعه الاكل وبس. هروح اقعد في الاوضه التانيه الى الابد، واحتمال تشوفوني وانا رايح اعمل ما علينا. اما انت بقى يا ام جاد، انت يا ام جاد، احتمال اعدي عليكي بالليل، اوعي تنامي بدري، اتفقنا؟ وانت هتدفع الثمن غالي يا كلب. اني راح. يلا يا بنت، يلا تعالي ورايا وسيبك من الواد ده، بكره يكتبوا الحكايه بتاعتك في الجرايد يا سفاح. انا سفاح؟ امي اللي ولدتني تقول عليا سفاح؟ قال ايه؟ علشان عايزاني اقول ان انا بحبها، ومعقول احبها غصب عني؟ انا حر يا عالم. حر ايه وبتاع ايه؟ يا مغفل انت، خليك كده راكب دماغك لحد ما تتشرب وما تلقاش حد يصرف عليك مغرم احمر. يلا يا بنت تعالي ورايا وسيبك من الواد ده يا قاتل ابوك. اني راحله. لا يا ماما، انا هستنى شويه مع السفاح ده، انا لازم اعمل فيه معروف عارف متعرف. انت يا سفاح، انت بتاع التفاح، عامل فيها مقموص مش متقمص حضرتك، وعايز